السلام عليكم خاوتنا خواتاتنا احبابنا الناس زينة. اليوم عندي حلقة في الواعر مع خويا رفيق، joueur صغير كاش نقولوا جاي للدنيا، حب يولي joueur في بلاده، ما قدرش، تعرض للحقره والعنصريه والجهويه ولا ما اخره والاستقراطيه والمعرفة. حب يحرق ما كتبتلوش، طيحوا les gendarmes، deuxième عاودها راهو في باري. دوك بربي ان شاء الله يحكي لنا ويفضح لنا بزاف عفايس، وتعرفوا بلي البلاد وتعرفوا السب علاش les jeunes ما يحبوش يعيشوا في الجزائر، هاو les jeunes علاش يحبوا يحرقوا. خويا رفيق السلام عليكم. وعليكم السلام خويا سلطان، لاباس؟ واش راك راجل زين؟ لا الحمد لله نعمه خويا. الحمد لله. خويا رفيق عرفنا نفسك سطحيا كيما تحب. سطحيا حمودي رفيق، 23 سنة، وليد زرادة، حي شعبي. ما شاء الله. عاشق لكرة القدم، كرة القدم تمشي بالدم. ما شاء الله. العزيز وين راك دوكا؟ دوكا راني في باري، عندي عام و3 شهور، 3 شهور ونص وانا في باري. عام و3 شهور، ربي يبارك. قولي الراجل زين، واش كنت انت في البلاد العزيز؟ انا في البلاد كنت étudiant، كنت نقرا ونلعب football. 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 كان عندي 6 سنين في عمري وانا في ال football، école زيرالدا، زيرالدا فاهم، زيرالدا لعبت فيها حتى ال U17، parce que علاش بديت انا، شوف بديت U14 minimes، ومن بعد cadets، ومن بعد juniors، ومن بعد junior حتى ال U17 في زيرالدا، ومن بعد من زيرالدا سينيت ال CRB، فهمني؟ باش لعبنا match amical زيرالدا CRB، شحال ربحناهم 2-0. هيا كملنا الماتش، جا ال secrétaire تاعهم هضر مع l'entraîneur تاعي، قال له ال joueur اللي كيلعب سونترال وين راه؟ L'entraîneur تاعي قال له حمودي، قال له روح في vestiaire دوك يجي. جا لي l'entraîneur قال لي ما تروحش، les dirigeants تاع ال CRB يسحقوك. قلت له OK. هيا رحت ليه هضرت معاهم، عطاني ال numéro تاعو، عطيت له ال numéro، قال لي ان شاء الله le mois de juillet نعيط لك، فاهم، نعيط لك تزيد تجي دير test عندنا في ال 20 اوت في رويسو. قلت له OK. كيما كان الحاج كان ولا غير بالحد في الليل عيط لي، قال لي الو حمودي، قال لي تني صباح جوز ال 20 اوت. قلت له OK. شوف ما نعرف واحد، ما بعثني واحد، رايح برجليا 3 semaines، فهمتني، 3 semaines نروح كل يوم على 8 تاع الصباح، نسكن في زيرالدا ونطلع لرويسو، تبع نسكن في زيرالدا ونطلع لرويسو باش ندير les tests. 3 semaines وانا ندير les tests. في صباح ربي كنت يلعبني deux trois matchs. هيا من بعد خلاص كي كملنا 3 semaines شدونا، عطاو لي باش نجيب dossier، سينيت CRB. لعبنا درنا saison شابه، كلاسينا ال deuxième، فاهم. وشوف l'entraînement، كنا نونطرينو على 8 تاع الليل وانا نسكن في زيرالدا، تما كنت نروح في ال train، كاين train على الاخر على 6، نروح في ال train ونكمل l'entraînement 10، 10:30 نولي stop. خاطر والله عين الله ما يعرفوها كاع، عين الله شتا خيط، شتا خيط مسمى، خيط مسمى، وانا قاعد بالكابا تاع entraînement تاعي، souliers وداير stop بالعاني، مخرج souliers في يدي parce que الليل ما كاينش اللي يحبس لك، مخرج شي souliers في يدي وداير stop وبال survêtement تاع ال CRB هادي. تما كنا نونطرينو، لحطونا غير في زيرالدا، تسمى الناس اللي رايحة لتيبازا ولا رايحة القليعه ولا يفدونا معاهم، يحطونا في الدخلة تاع زيرالدا، فاهم. دائما هكا toujours نولي stop في الليل toujours. درنا saison شابه، خلاص la saison جابوا لنا directeur technique sportif DTS بوعلام شارف. بوعلام شارف واش دار؟ حنا عندنا équipe مليحة مكلاسين deuxième، الاولين بارادو، بارادو هربوا علينا بزاف les points، حنا ال deuxième، فاهم. Ça veut dire quoi؟ هاد l'équipe راهي donnée classée deuxième championnat تاعها catégorie U18، فاهم. واش دار باش ما يكثرش هضره عليه؟ نحى ربعه باك من joueurs تاوعنا، وحنا الباقي شوف minimes cadets juniors espoirs حاوزنا كاع. شوف بوعلام شارف تحاوزنا كاع. واش دار؟ جاب 60 joueurs minimes، 60 joueurs cadets، 60 joueurs juniors، 60 joueurs espoirs. واش دار لهم؟ دارهم 5 juillet، دار لهم test بيناتهم اللي جابهم هو، دار لهم test. من هذوك 60 نحى 30 30 30 30، سيني لهم contrat مع المدار. كي جات المدار دراهم كاين، بس صاحبي كيلعب معاهم كان يدي 10 ملايين في الشهر، فاهم. دار لهم كاع contrat كاع دراهم راهم يلعبوا. وشحال كلاسيو من بعد؟ كلاسين dernier في ال championnat. هنا تفهم بزاف صوالح. دوك انت équipe كلاسي deuxième championnat، تحاوز les joueurs تاعها، تجيب équipe فيها les joueurs تاعها يكلاسو لك ال dernier، سمعنا كاين un souci، كاين عفسه anormale. لا علينا، راش موراها. وراها بابا عاوني وقف معايا كتر خيرو، رحنا للحراش. حراش عطيت لهم dossier، دفعت منا، درت كلش. كي لحقنا قالوا لي غلطنا لك في الاسم، قالوا لي licence ما تخرجلاش دوكا، تخرج لك في ديسون في الميركاتو تاع الشتا، زعما تخرج في الميركاتو تاع الشتا. لا علينا، شوف ما عنديش licence وما عنديش droit نلعب les matchs officiels وما عنديش droit نلعب les matchs amicaux. تسمى نروح نونطريني toute la semaine، كي يلحق les jours تاع الماتش ما نجيش. شفت واحد شغل كيكون حار وحاب يخدم وحاب ينجح، ومن بعد شغل يا خو، ومن بعد شغل هذيك الرغبة تبدا تنقص لك، شغل تبدا تنقص بلا ما تفيق. ومن بعد قالوا لي في ديسمبر توجد لك زعما la licence. كي لحقنا في ديسمبر قالوا لي سي الحراج عندنا les dates بزاف، ما نقدروش نديروا لك licence تاعك. واحد اخر يسمع هكذا واش يدير، يحبس football خلاص، يشوف خدمة ولا يروح، فاهم؟ انا والو، بقيت معليش ما عنديش licence، نبقى نوضرين. بقيت نخدم حتى l'avril. Avril كان باقي شهر تخلص ال championnat، ما زدتش رحت مع les الكوفيد كان جاي، تسمى هذيك هي. ومن بعد العام اللي موراها 2021 بدينا préparation في اوت. رحت الشهر الاول راني معاهم، زعما قالوا لي هذا عام deuxième تاعي في الحراش، تاع زعما يا ودي تاك ancien تاع officiel نشدوك. صح، بدينا préparation راني معاهم، كملنا لعبنا les matchs amicaux، لعبت منا بين بين شحال شو لا. كل يوم بالخميس قالنا اليوم في الليل نعيط له، بالجمعة يجي، اللي ما نعيطلوش ما يجيش. راني نستنى تليفوني يصوني، نهضر مع صحابي نسقسيهم واش كاين، عيطوا لكم مازال، عيطوا لكم مازال. حنا كنا ربعة وانا الخامس، حنا ثلاثة ما عيطولناش وزوج عيطوا لهم. قلت لحقت لي هنا خلاص، الطريقة التالية ما كاش وين تسيني les clubs كاع داروا test، la liste كاع ندارت، كلش ندار. واش ندير واش ندير واش ندير؟ اوروبا. شغل على كان عندي 21 داك الوقت، واش كنت نقول؟ يا ودي نطلع لاوروبا نلعب. شغل اوروبا كانت مغلطتنا بزاف، فاهم؟ ماشي كيما تجي ليها وتشوفها تاع الصح، شغل تشوفها تاع الصح، فاهم؟ parce que كي تجي وتشوف ماشي l'image اللي تكون عندك في البلاد، كاع image كاع وحده اخرى، image وحده اخرى، بلا métier بلا. heureusement شوف، heureusement عندي عمتي هنا، شغل عمتي رفدتني عام، فاهم؟ ما عندي لحد الان مازالني قاعد عندها، ماكل شارب راقد، ما نخلص والو الحمد لله. وقفت معايا خيرها ما ننساش. جيت راح naviguer دراهم، عندي صاحبي تاع هذا صاحبي يسموه نصرو، هذا انا وياه عشرة تاع 17 ملي كنا صغار. imagine باش تشوف الصحبه، راح مسكين خدم في chantier، كان خدام شهر complet، شهرية كيما جات عطاها لي، قال لي هاك نعاونك روح برك. نافيغيت 20 مليون خلصنا بها الفلوكات البلاستي. وكاين واحد ستة صاحبنا واسمه لامين، هذا مسكين عطاني 200 اورو، قال لي رافي خويا هاك تديها معاك باش تعقب بها من تما. وجدنا كلش، ال jour اللي جينا رايحين طاحوا لينا les gendarmes في البحر، لقيت طفى علينا تليفون، بقينا من 11 ونص تاع الليل الوحدة تاع الصباح حنا في البحر ندورو نحوسو على guide، نحوسو على guide، نحوسو على guide، ما كاش. حتى تسمع الصاعقة، ربع طوموبيلات جاو، هربنا تخبينا على الواد. imagine تحت الشجرة في واد راقد من واحد. ومن الجهة هذه؟ في زيرالدا، كنا خارجين من زيرالدا. والفلوكه كانت تما تسناو غير guide يسوق بكم. حنا كنا في الفلوكه، les sacs هادو ستفناهم في الفلوكه، الهربين مقاري، عندنا حبطه ونخرجوا للبحر. حنا نستناو ال guide باش يجي باش نديمارو direct، ال guide ما جاش، طفى التليفون. قعدنا من 11 ونص حتى الوحدة، حتى طاحوا les gendarmes. الوحدة هربنا في الواد. imagine انت من الوحدة وانا راقد تحت الشجرة في الواد حتى 3 تاع الصباح، صد الطريق خالية، هربت تسلك. داو لكم الفلوكه؟ داو فلوكه، داو les sacs à dos، داو سيزو ال matériel كاع كلش خلاص واجدين على التير خلاص. نحبطو نديمارو، GPS، la boussole، كلش كلش واجد، نحبطو برك. ومن بعد خلاص شغل ضيق لك يا خو، تدخل في اكتئاب، تحب دبري، شغل كل عفسه contre. mais احسب كل واحد 20 مليون، كنا في 13 ولا في 14. معاكم نساء رجال؟ احكي لي ب les détails. non، نساء ما كانوش معنا، كنا غير les jeunes برك، غير les jeunes. وكانوا اللي خسروا علينا عباد براويه كانوا بيرتوتا، parce que حنا كنا واحد 8 من ولاد زيرالدا، فاهم؟ وكان معنا واحد من زيرالدا هو جاب لنا براويه، هما تفاهموا على 11 و guide. ايا كي جا لقانا وقت 13 و guide 14 و guide، ما حبوش يركبوا. لو يبكوا لنا، قالوا حنا تفاهمنا على 11 و guide وما نجيش معاكم هكذا، ورجع لنا دراهمنا، وزاد ال guide ما جاش. شغل كنا غير شغل غير les jeunes في les jeunes، بلبلة بيناتهم من حتى طاحوا les gendarmes جاو، حتى جاو les gendarmes. تصيب روحك ما سينيت، ما كملت stage تاعك، ما رحت لاوروبا. قعدت واش درت واش درت واش درت. هذا صاحبي قلت لك خويا راهي عليا راهي شباب، قال لي راه انت قاعد قاعد دير métier، دير حرفه. درت عليه يا خو، شريت matériel، درت دخلت لاخر ال centre، درت la coiffure، درت stage تاعي، كملتو، جبت ديبلوم. ومن بعد يما شو يما عاونتني باش نجي، بانت لنا طريق. دخلت نقرا hôtellerie في وهران. دخلت طلعت لوهران، قريت hôtellerie restauration، باش تقرا 6 شهور في وهران théorie، وما دي بعثوك اوروبا دير 6 شهور stage pratique، فاهم؟ انا قريت 6 شهور théorie تاعي. En plus تما لي ال manager هذا عاوني، سينيت في وهران في قديل، équipe لتحت كاع، فاهم؟ parce que président تاعهم، président تاع القديل بابات صاحبي. هادو ناس ملاح، ناس كرامه. شغل كنت نقرا ونلعب، نقرا ونلعب، نقرا ونلعب. من بعد عطاو لي فيزا، جيت هنا كنت خدام في restaurant 18 poste étudiant. ومن بعد كملت stage تاعي، ما حبيتش نولي للجزائر، بقيت نلعب هنا، سينيت في سارسيل، بقيت نلعب. تسمى تعتبر حراق مسيني ولا؟ دوكا كيما تلي الفيزا خلاص، parce que كانت عندي فيزا 6 mois تاع étudiant من افريل 2022 حتى لاكتوبر، ماتت. كي جيت كيفاش لقيت الحالة؟ سينيت؟ كيفاش الأوضاع كاع وكلش؟ شوف، كي جيت ما شغل شفت في البلاد، شغل كي تكون داي نظرة ما تطلع لهنا، شغل تشوف حاجة normale. يا ما تلونيش، شغل كانوا ملي جيت في رمضان، تسمى شفت رمضان صمتو مع عمتي و les cousins و les cousines تاعي، فاهم؟ صمتو bien معاهم منا. ومن بعد كي كملت stage حبست الخدمة، تصيب روحك حراك، ديك اللي صعيبة، لازم لك تحوس على خدمة، لازم لك الماكلة تاعك، تخلص الصالة تاعك، فاهم؟ والوقت تاع sport، تطريني في imagine ساكن في 9-2، روح نطريني في 9-5، عندي ساعة تاع الطريق، ساعة ونص aller، ساعة ونص retour. تسمى ما تقدرش زعما تخدم عند واحد، impossible. تسمى الخدمة اللي تسلكك هي la livraison، Deliveroo اللي تسلكك. دبرت compte Deliveroo، compte هذا تاع Deliveroo كان compte vélo، ماشي vélo électrique، راك تعرف هذايا compte vélo ما يصونيش في باري، ما يخدمش، والله ما يخدم. فهمتني شنو حاب نقول لك؟ ما يصونيش كيما صحاب ال vélo électrique. انا كنت نخدم في الماكدو اللي قدام les champs، avenue Wagram، كنت نريح تما مع صحابي، هما يصونوا يصونوا، يروحوا ويولوا، يروحوا ويولوا، يروحوا ويولوا. انا كنت مازالني قاعد نستنى فيها تصوني عندي كاع تما. قالوا لي عطينا الصبر تاعك باش تخدم بال compte هذا. ومن بعد السيد عاود داه، parce que كنت نخدم بال vélo. ومن بعد جبت moto، عاودت كريت le même compte عند نفس السيد، شتها كيف كيف. ربنا كما خلقت، كنت naviguer الصرف اللي نجيبو في السمانه يروح في يومين 3 ايام، يروح في الماكله، تاكل، تخلص الصاله تاعك، راح واش جبت في السمانه كاع. Imagine الناس في السمانه دير 600، 500، انا كنت في السمانه ندير 150، 200. ومن بعد heureusement عمتي اللي معاونتني بزاف، parce que ناكل عندها ونرقد عندها. ومن بعد طاحت لي ال moto en panne، طاحت ال moto en panne. السيد عاود نحى لي ال compte، قال لي انا نكريه، ما نقدرش نصبر عليه. كان كاري لي 100 اورو السمانه. كنت تجيبها 100 اورو؟ قلت لك كنت ندير 150، 180، خاطر ندير 200. تسمى من بعد النهار؟ 100 في la semaine. 150، هذا ما كان في السمانه. ما دوش ندير 100، نعطيها للسيد وتبقى لي 50 ليا. هذيك 50 في la semaine تكملها، la semaine تخلص، فاهم؟ علاش قلت لك شغل راني عام هنا، شغل ندور غير في ال vide، شغل انا علام concentré غير مع ال sport بزاف. وما تقدرش تخدم يا خو، تخدم كما نقولوا من 8 تاع الصباح تخدم حتى ل 6 تاع العشيه sans arrêt. Corps تاعك يعيا يا خو، ما تونطريني، ما تعاود تولي على 12 تاع الليل للدار، وقتاش ترقد؟ تعاود تنوض من 6 تاع الصباح. سما هنا يا زوج صوالح: يا نشد في ال sport تاعي، كما نقولوا ني عايش عند عمتي، naviguer كاش خدمه، ولا نحب ال sport نسمع فيه ونبرونشي الخدمة ونجري مور دراهم ونجري مور الكوارط ونجري مور هادي ونجري مور هادي. ما عنديش le choix، عندي هازو صوالح، فاهم؟ زيد طاحت لي، قلت لك ال moto en panne. كي طاحت ال moto en panne لقيت روحي بلا خدمه. دراهم اللي كنت حاشرهم شوية وليت دوكا نصرف فيهم. دوك عندي تقدر تروح 3 mois بلا خدمة دوك. كنت نخدم في ال marché، يعني عند واحد الكاوري، كنت نخدم chaque dimanche. ومن بعد ديك هذوك الصيف دوك هو يروح خلاص، juillet كمل، تسمى قال لي ما تزيدش تجي، قال لي حتى سبتمبر باش نعاودو reprendre. ايا ودوك ال manager تاعي انا راني نستنى فيه ان شاء الله يا خو، اذا قال لي فيها خير. donc اذا صاب حاجة sûre، هو واش بازالي شغل درنا proche بازالي هو. دوك انا نشوف لك nationale 2 في الجزائر، قال لي دير لي عام ولا عامين ملاح في nationale 2، قال لي نشوفوك فين نطلعوك nationale 1، قال لي من بعد nationale 1 نشوفوك فين دوك تحترف، فاهم؟ قال لي شوف ça se peut تمشي، ça se peut ما تمشيش. donc هو واش قال لي؟ دوك هو قال لي رفيق، قال لي نقولوا نفترضوا نديروا probabilité بلي ما مشاتلناش. قلت له زكي، قلت له نسي زهري مشات، قلت له ما مشاش نعاود نركب في بوطي ونجي لهنايا. يا خو علاش تخاف من الموت؟ تسمع ربي كاتب لك وقتاش تموت، وكاتب لك كيما نقولوا شحال راح تعيش. نعاود نسي زهري، فهمتني شحال حبيت نقول لك؟ logique، t'as raison، الله يحفظك. يا خو شوف tant que عندنا une vie، tant que رانا عايشين، ما تسمعش لل rêve تاعك خويا. شوف عندك حلم ديرو، اسعى عليه. شوف parce que علاه لو كان نبقى هنا، انت ربي عطاك عقلك تشوف، على بالي باللي يعني هنايا نصيب صعوبات، على بالي بلي le rêve تاعي راني مبعد عليه، الحلم تاعي راني مبعد عليه. ماشي معناها كي تولي تزاير عيب، ولا معناها زعما تولي تزاير يضحكوا عليك، je m'en fous خويا. اي دوك انت جيت تهضر عليا رفيق طلع قعد عام وعاود ولا، et après راك هضرت، تاك تهضر ومن بعد ما تضرنيش انا صح ما تضرنيش، فاهم؟ حنا عندنا عقده هنايا، يطلع يفوت يطلع ما يقدرش يعاود يولي، يحشم يولي. non، تولي خويا عندك objectif، capable يعاود يستقلك في الجزائر بناس الناس ما كنتش تعرفهم وليت تعرفهم، فاهم؟ ربي بعثهم لك. يا خو ما تبريزاش من العفايس هادو اللي يحكوا عليهم الناس، ولا ما تدبرش مرا تزوج خواتك ام عائلتك، ما تهبطش. تمني سلطان والله. لا شكون زكي خويا؟ بيدرو زكي بدريس، زكي بدريس اذا تعرفه. شوف هذا، شوف هذا زكي بن باش تشوف، شوف علاش يقول لك شوف كي تكون نيتك مليحة وتحب الخير للناس وتعاون الناس، اقسم بالله ربي يجيب لك بنادم. شوف رايح من Alger لوهران، رايح l'école نقرا، dégoûté كاره، ما على باليش علاش رايح نقرا، انا حبست في الباك، فاهم؟ علاش رايح ما على باليش. شوف صح حبيبي نسقسيك العزيز، علاش ما ديرش في اسبانيا؟ اسبانيا يقبلوا هاد العفايس les joueurs هنا بزاف، كلش واعر هنا. اي ماشي على بالي اسبانيا، بصح اسبانيا انا premièrement اللغة، انا هنا نهضر ال français، فاهم؟ ميتريزيها، ما نفهمو يفهموني. نروح لاسبانيا ما نعرف والو في الاسبانيوليه. انا قالوا لي صغر عم ينصحوا فيك رد بالك تهبط للبلاد يا بلال، عندي 22 ندير 23. oui هذا واش وما هبط بكوارتك العزيز. تمني والله يا سلطان، غير كي طلعت ما نحوس على الكوارط، ما نحوس نزوج، ما نحوس نخدم، همي ال football. حتى سينيت في سارسال كي سينيت شغل من بعد يبداو يبانوا لك الصعوبات، يبداو يبانوا. انا بانت لي دير كوارتك وهبط، ما دبرتش مرا هنا في فرنسا والو والو، ما شغل انا ما لتهيت لهمش والو، ولا شغل لا نخمم غير في ال sport، نخمم غير بزاف صوالح. قلت لك شوف نكمل لك هذا زكي بندريس رايح من Alger رايح لوهران، la première fois رحت الطيارة عاود وليت شوفها، la deuxième fois تي مولي في الطيارة. imagine سبحان الله بين الغاشي هذا كاع، شو ربي سبحانه جابو حطو مورايا، انا قاعد دير les écouteurs غايس، صاحبي يهضر مع واحد صاحبنا يقول له واش يجيب، صاحبنا كان جاي لحقنا retard، قال له زعما قال له صوالح يجيبهم معاه. ينطق زكي هذا السيد قال له قول له يجيب معاه ريحه وصوالح بزعاقه. صاحبي قال له انت وهراني، صاحبي الاخر قال له واه، بداو يقصروا بيناتهم. انا شو ما مديتهاش كاع فيهم، شو راسي بعيد وشو مقنوط بزاف صوالح. خمم ما زكي دار لي هكا، قال له صاحبك ماله؟ قلت له صح اخويا ça va لاباس بيا. طلعنا في الطيارة، ريح هو شغل قريب ليا، دار ليا قال لي صاحبك وين راه؟ قلت له قاعد من هيكا. قال لي صح. لحقنا الوهران جينا حابطين، زكي شغل جا حابط معايا من اللور parce que الطيارة فيها زوج بيبان، كي كثر الغاشي فتحوا لنا الباب l'arrière، جينا حابطين من باب l'arrière، بدا يقصر معايا من قال لي تخصك اي حاجة في وهران راني هنا. قلت له خويا، قلت له pour l'instant، قلت له والله ما تخصني حاجة الحمد لله. قلت له كاينه حاجة، قلت له كاش tournoi كاش ولاد حومتك يلعبوا ماتش، عيط لي. خزر فيا قال لي علاه؟ قال لي انت joueur؟ قلت له واه، وريت له تصاوري في CRB في حراش منا. قال لي انا ما تعرفنيش؟ قلت له non، قلت له والله ما نعرفك يا اخو. قال لي انا زكي بن دريس manager. قلت له jamais سمعت بك يا خو، نكذب عليك. جبد شفت لها كل يوم، جبد لي فيسبوك تاعو وراني تصاور عنده الله يبارك عنده 20 joueur في nationale 1، وراني بن شاعه، بن حمو، les joueurs كاع يلعبوا في l'MCO، في l'USMA منا. إيه، قلت هذا اسمه manager لاحق، فاهم؟ شوف انا اش قلت، انا قلت هذا officiel ما راحش يعيط لي. قلت هذا ديما شوف كنت عليه نظره كيما les managers الاخرين، alors que non. اش يقول لك اللي ما يعرفكش خسرك، سو كنت ظالم ولا كنت ظالم. ما قلتها له، قال لي خويا صغير. لغد من داك عيط لي، كنت كاتبو زكي اورو. عيط لي خويا l'Algérois رفيق، كي راك منا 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 منا؟ قلت له الحمد لله. قال لي ما عندك والو دوكا؟ قلت له لا. قال لي تجي نضرب بك داره في وهران؟ قلت له لا راك والو. قلت له déjà انا وهران نموت عليها بيها بناسها. جا انا ندورو نقصاري شحال سلطان من الطوموبيل، 2 سوايع انا نهضر معاه، هو يسمع فيا، شغل حس بيا. قال لي انت كنت joueur وطلع هو لهنا سينيا في اوكسر، لعب عام في اوكسر وعاود ولا. قال لي شو واش راك تحس؟ راني نحس والله. هذا زكي جوز معاه 6 شهور في وهران، كل يوم كل يوم 7 sur 7 نتلاقى به العشيه كل يوم. رحنا سهرنا كيف كيف، ريحنا كيف كيف، تعشينا كيف كيف. les joueurs تاعو كيسينيو كنت نروح معاه نشوف كيف المقر تاع l'MCO. دخلت لداخل نشوف كيف منا les présidents منا. ومن بعد قالها لي، قال لي رفيق، قال لي دير عليا، قال لي ريح، قال لي ما تروحش l'Europe، قال لي annuler l'école هذه تاعك، قال لي انا غادي نوقف معاك ونعاونك ونسيني لك. شت سلطان تحكي تخشن راسك من بعد تندم. هكذاك خشنت راسي، لا لا يا زكي، ونروح ونلعب ونروح ومنا ومنا ومنا. قال لي دبر راسك، قال لي حدور الدور وتولي الهضرة تاعي. كيما كان الحال، طلعت هنا 3 mois، عيطت له نبكي، زكي، قلت له قلت له شوف les clubs سيني لي. قلت له في اوت نحبط، طلعت في افريل انايا، انا افريل طلعت، août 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 معول نحبط، فيزا كان مازال ما تليش. قلت له اوت نحبط، قال لي ما عندك وين تجي، قال لي signature تغلقوا وكلش راح. ومن بعد قال لي دير لي عام شباب تما، قال لي ال saison اللي موراها ان شاء الله فيها خير. قال لي بس هو شغل خويا كبير، شغل خويا كبير وانا شغل وليد وخو صغير. قال لي لو كان ما نكونش sûr زعما شغل 100%، قال لي ما نهودكش، قال لي ولا كنت البلاد راح ميزر في البلاد. دوك يا دوك ما شوف دوك تريح لهنا السلطة، شغل تبقى حاير يا خو، تريح لهنا حراق، لازم تخدم من 8 تاع الصباح 8 تاع الليل باش تولي. شحال نبقى قاعد عند عمتي؟ لازمني نخلص كرا تاعي، لازمني نخلص بزاف صوالح، لازمني ال temps de récupération تاعي تاع l'entraînement، لازمني بزاف صوالح. طبعا عندي زوج صوالح، soit نريح في البلاد اللي راني حابها وندير حاجة اللي مانيش حابها، ولا soit نولي للبلاد اللي مانيش حابها بصح ندير في حاجة راني حابها، un des deux. انا خويا تحب ولا تكره شريك يقول الحق ولو كان مر. الجزائر تروح لاسبانيا tenter la chance راني معاك، هادي تروح لمالطا، روح لمالطا tenter la chance، الجزائر هادي غير خطيك. إيه بصح يا خو، بصح كي تجي تشوف ال projet تكون دايرو، parce que علاه nationale deux في الجزائر يكون عندك manager، دير عام شباب، عندك les vidéos، بعد manager يبريزونتي كاش club nationale un، nationale un في الجزائر تقدر كيما نقولوا تسيني بها. شوف le fait اللي تلعب nationale un senior في الجزائر، بعد يكون عندك manager واش دير؟ تقدر تلعب في البرتغال، ها كيما وليد بلومي، وليد بلومي كان في l'MCO وليد وهران او يلعب في البرتغال دوكا، فاهم؟ تقدر تلعب في البرتغال، تلعب في la Belgique، تلعب في la Suisse. روح تما خويا، mais هنا في mais الجزائر انت تولي للجزائر باش تولي تحوس كيفاش تجي بركا ما تعاود في الاخر. بصح ماشي بصح لهنا هذيك تاع les démarrer، وراهم les clubs يديروا لك test، وراهم les clubs اللي يقبلوك، فهمت شنو حاب نقول لك؟ وين راهم؟ انا كون نصيب test نروح ندير test. هذاك وليد بلومي يا حبيبي، ماشي كيما انت وليد واحد فقير. إيه. تكذبش على روحك بلومي. اللي حاليا صح الناس روح la Belgique، صح يا خو. دوك انا نروح la Belgique، يهضروا نهضر français، نروح la Belgique صوي عاد من نبات، واش من ال club راح ندير فيه test؟ عاد من راح نروح؟ ماشي اروح وزدهم، ماشي اروح وادخل، فهمني؟ يا العزيز واش حاب لي نقول لك؟ دوك انت شايفها باللي فرنسا وراك تستنى في انت تستنى السيد يعيطك تولي للبلاد، انت ما بكش تكملها هنا، ما قدرتش. ماشي ما قدرتش، ماشي ما قدرتش. انا هنا نحوس دوكا نقول لك دوكا نبعد les Gmail، نحوس على les tests تاع ال club، مازال ما صبتش دوكا، pour l'instant مازال ما لقيتش. واش راني ندير؟ راني نونطريني نبريباري، كاش يبان لي كاش test نروح ندير test، فاهم؟ ولا manager عاود عيط لي قال لي راني فريتها لك، عاود احبط، نعاود نحبط. j'ai pas le choix يا خو، عندي انا خلقت ال football، انا خلقت باش نلعب football، خلقت باش ندير ما. لا خليها. شوف يا خو، imaginez والله هاد الايامات كاع، السمانه هادي اللي قبلها نرقد على 9 تاع الصباح، على 10، ومن بعد على 6 تاع الصباح نسيت نرقد، بصح راسي بدا يخدم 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 يخدم. ليش القوة في رزقو قليل، انت جيت اياك والرجوع. الجزائر اكثر من هنا. هنايا راني قلت لك tenter la chance في اسبانيا، توري لهم غير les vidéos واش كنت تلعب ومن عباك شكون تلاقيت خطره لهنا، تلاقيت بدوك مونير، دوك فوديل. دوك فوديل وعايش هنا وعايش في باري وقيل. تلاقيت فوديل، سقسي عليا قول له السلطان يحكي لك. جيت بصح يا خو كيما هنا كون زعما جيت نعرف هنا كاش manager ولا شي واحد يوصلني ال manager، ال manager يعرف ال club يقدر واش يدير. هذاك ال manager ما يدير لك والو، معليش يبعثك غير دير test. انا هذا واش راني نحوس، ابعثني ندير test في ال terrain عليا، انا ندبر راسي في ال terrain، ما تحوش عليا، نحوس واحد يلحقني ندير test باش تدخل انت ال club، كاش club nationale 3 ولا nationale 2، تدخل تقول لهم انا joueur نجي ندير test، ما يقبلوش. ماشي كنطرا هذه، ماشي حومه يا خو. حبيبي شوف، انا البلاد ما نصحكش تولي. Deuxième des choses شريكي اسبانيا توري لهم غير les vidéos كيفاش كنت عايش، كيفاش كنت تلعب، ولا غير tenter لك la chance. علاش تلاقيت بواحد في الانجليز كانوا عاطين له استوديو كلش يلعب معاهم في بيلباو، وشنو هو خلاها وراح يعاند صحابو، طاحوا له في الشبه كوار تاع اسبانيولي يشبه له، عطاو له ضرب به المطار جاب l'Irlande، خلى الانجليز هو يغسل في الطباسه. هو كان يحكي لي نعلم له دور. سمعت خويا العزيز، من هنا باش تقول لي اش تلحس؟ كنقول ما شوف كيما تخمم كيما تصيب لها حال، على بالنا شغل بلي البلاد هذيك ما فيها والو، بصح باش تدخل ال carrière تجيريها des fois شغل ماشي عيب تولي اللور، des fois ماشي عيب تولي اللور، مليحة شغل كي تولي ومن بعد تعاود ديما je sais pas لا je sais pas frère je te jure. يا كي راك عيان بك يا تولي وكان حراك خويا العزيز. العزيز انا واش نقول خويا، نقول خويا شريك اياك والرجوع الى الوطن، وال deuxième des choses اياك والاستسلام، الثالثة tenter la chance حبيبي في اسبانيا، الرابعة انسى تاع واحد جزائري كيما انت راح او رايح يعاونك باش توصل للهدف تاعك surtout في فرنسا. العزيز هنايا هنا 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 في فرنسا الجزائري جا الغربة باش يهلك اللي راهو معاه في الغربة، الجزائري جا الغربة هذيا باش يشوفوا لي البلاد وانا واصل كيما هنايا يابونيك باش غير يتبعك وانك واصل، ماشي parce que fan تاعك. يا خويا جا باش يحدد وليد بلادو، جا باش يصابوطي وليد بلادو، هذا ما كان باش يوصلكم منا. غير نسى، انا غير نسى تاع واحد يوصلك لفلان manager الفلاني. وكاين يا خو هنا شوف لا غير كاين les تاعنا les Algériens، كاين des entraîneurs هنا وكاين اللي يعرفوا les managers، تصيبو انت وقول له ما يوصلكش ما يا ودي. وكان par exemple هذا واسمو ديدي ديشون هذا يقول له خصني joueur شريكي، هو يعرف غير انت ما يعيطلكش ليك، يجيب كاش جان كاين برا ما يعيطلكش تا. شوف سلطان كيما هذا موح قال لك سي naviguer test في Le Havre، Le Havre يلعبوا Ligue 2 هنا في فرنسا، يلعبوا Ligue 2، كيف دوك انت joueur هكذا تدير test في Le Havre؟ Impossible. لو كان زعما واحد nationale 1 في الجزائر لاعب في المولوديه ولا في ستيك ولا في الMCO ولا في اي club وعنده les vidéos تاعو، manager واش يدير؟ يبريزونتيهم، يبعثهم. روح اكتب لهم من الاحسن خو، ما شوف روح له من الاحسن. واحد قال يقول يجي اسبانيا نعاونو يا ندخل هنا فهمني. قال لي روح له، قال لي وين يجي لك؟ روح له مليح، كتب له مليح، خلي له في ال privé ماشي انايا. قال لي يقول يجي اسبانيا نعاونو، يبعثهم Le Havre هنا، يبعثهم Le Havre ويقدر يدير test. بصح واحد كيما انا انا نلعب في 7 division في فرنسا، ما تقدرش دير test. ما تقدرش، قالها لك مرة. تقدرش دير test club عالي، ما تقدرش، impossible. Alors كنت ال niveau تاعك راهو تحت، ماشي question niveau، ال club اللي تلعب فيه لازم كاينه حاجة، لازم تكون تلعب في ال championnat ومن بعد هما يريكريتوك، يجي كاش recruteur هو يشوفك، ومن بعد كي يشوفك هو اللي يديك ولا يعيط لك باش تدير test في ال club عنده. صح الله يعزك. بصح شفت البلاد يا خو هملوا الشباب، المستقبل الشباب ضايع. تغيرتك يا شنو خويا، ماذا بيا دوك راني قدام والديا، راني مسيني، راني نلعب، parce que نعرف نلعب، نقدر نلعب، فاهم؟ Surtout في الجزائر les joueurs هادو les défenseurs تاع الجزائر تسميهم les défenseurs ولا les joueurs. بالماضي ماشي مهبول كي ما يعيطلهمش، فاهم؟ شغل ماشي شغل سلطان، شغل au fond de moi شغل سلطان، شغل على بالي بلي يجي نهار وننجح، وعلى بالي بلي كان نلعب في الجزائر ندير maximum عامين شابين نولي نسيني في l'Europe. على بالي بها les qualités تاعي ونعرفهم، ونعرف روحي في ال terrain. تهبط للبلاد باش تجي يسينيو في انس، تهبط للبلاد باش توصل مليح في المستوى، ومن بعد من خلطتها انا ما عرفتش شنو عندك، même pas يا ما عرفتش. ما عرفتش. هاد الايامات imagine 15 jours وانا هكذا، ما بس على الميركاتو راه فاتح دوكا، وكان يخمم يعيط لي ما يعيطليش منا parce que علاه في اوت يغلق، اوت ما بقالوش. تعاود من ال zéro. كان يدورو هكا ما يجينيش القاطع حتى 10 تاع الصباح، وانا هكا نطلع ونحب، نطلع ونحب، نطلع ونحب، بطريه تحت بطريه تحت، كيفاش دير؟ تندم شريكي، تولي تطلع معايا live وانت مقطع روحك، ضارب روحك في وجهك شريكي، مش aller-retour. خاطينا صوالح هادو الحمد لله. حبيبي ما نهبطش خويا، نعيش لهنايا يا خويا، نلعب ونخدم حتى نكمل. شوف نعيش هنا، شوف نعيش هنا نريح نخدم، ما نلعبش football. اسبانيا تخرج عليك العزيز. هيلينسكي راني ابونيتك خويا، قال لي هذا كاين لطفي مدرب في مارسي، ابعث لي نعطيك ال compte تاعو بالك يحل عليك الباب. راني ابونيتك خويا، ومن بعد بعث لي contacter، ماشي مشكل. هذا ما كان واحد اسمه الحسن تاني abonné، ولا لقيتو يهضر الصح كمل، ما لقيتو يكذب désabonné وخلاص. ماشي même دوك l'entraîneur واش من ال club هو يلعب، فاهم؟ اذا entraîneur زعما انا في سارسي كنت في ال R2، تسمى اذا entraîneur تاع R1 ولا nationale 3 نروح ندير test، بصح اذا لتحت ما نروحش، نبقى لعبنا في ال niveau تحت ما درناه، نجوز saison هكذا، تسمى لازم تخدم، لازم بزاف صوالح. والله يا العزيز الغالي واش نقول لك، حتى ال métier ما عندكش يا محتوى في تيك توك لازم دير. كيما الحفافه لازمني شغل نعاود نريبروني، شغل la base عندي بصح ناقص finition لازم نعاود لها. بصح حبيبي يا خو شت سمو كان عندك معرفة في البلاد تلعب بها. في البلاد والله غير شوف في البلاد لازم واحد يكون يعرف يلعب ويزيد له معرفة ينجح. انا كون كانت عندي معرفة كنت كان نلعب، parce que ال terrain نعرف روحي في ال terrain ماشي مشكل. هذيك تاع ال coup de pouce اللي كان خاصك شغل لحقني retard، كنت خلاص كنت بدرت le pas تاع تجي لهناك، فاهم؟ الله ربي يفتح عليك يا العزيز يا الله خويا ان شاء الله. غيرك عمرك شريكي وليد بلادك. خالد نلعب سونترال خويا، نلعب كاع la défense، arrière droit، arrière gauche. والله المستعان العزيز يا، والله غير ماينا يا. شوف central moment غير هنا تفهم، كي تكون تلعب في زيرالدا تلعب dernière division، من زيرالدا تطلع تلعب CRB direct، شباب بلوزداد، فاهم؟ تلعب CRB direct، تفهم باللي هذا الانسان يعرف يلعب، ما داواش باطل. CRB ما عندي معرفة، ما نعرف حتى واحد. كي خلص ال match ال secrétaire جا عطيت له ال numéro، قال لي نزيد نعيط لك، ما قاليش روح تسيني، نروح دير test، عندنا 3 semaines ندير في ال test باش سينيت، باش تشوف. تسمى شغل الانسان كي ما يعرفش يلعب علاش يلعب في ال club هذوك؟ انا ندير حرف على روحي، شغل tant que تعرف تلعب تشد تريح يا خو حتى تنجح ب la chance تاعك، ولا حتى ربي يفتح لك باب، ولا شغل يا خو شغل تبقى تخمم ومنا شغل تقلق تستريس راسك يسطرا كلش. والله sinon انا الحمد ربي على الصحة والبركة. هذاك ما كان العزيز يا خو، ما تبريزيش روحك وخلاص، وما تهبطش للبلاد هادو زوج يا خو. هذا واش نوصي، والصلاة يا خو ما تنساش صلاتك. ان شاء الله تلاقى بسليماني يا خو، عبالك يشدك برا يتهلا سليماني يحس بالزوا ولا شريكي. والله ربي يعطيك ما كنت متمني. وشحال نقول لك العزيز، انا على بالي ما خطرة تلاقيت بجيدوكا ووليد براقي جاي في الفلوكه بالبليغه، الحق ما الحق direct تلاقيته. اسمع لي ربي كي حاب يلاقيك يلاقيك يا خو. والله تلاقيته جيدوكا هذاك وين كان واصل، عطاولو 4 ملايين، دا coupe دا champion d'Algérie ولا champion d'Afrique في الجيدو فوق القنطرة، عطاولو 6 ملايين باش هذا ما كان 4 ملايين ولا لما يروح وحرق. الله جاني هو مور داري من صوتي، قال لي يا سلطان انت، قال لي كنت نشوفك عند واحد. مرحبا بك في شباب باتنا، روح تسيني لي في باتنا دوك نجي لك، راهم يلعبوا nationale 2 في الجزائر، دوك نهبط في باتنا. nationale 2 معناتها deuxième division. Bah oui. تلعب انت تجيبها برك، ما عندكش المعرفة، الجزائر معروفة هذيك هي. انت شتو كان جيت وليد فلان خلص خير من لو يلعب في l'attaque شريكي، وانت غير مريح برك شريكي. هذا ما كان، هذا ما كان، هذا ما كان، راك فاهمني. وزيد احكي زيد طلع مع مقنيني وثاني تحكي معاه في les lives ياك مقنيني تعرف. جا لعبت مع مقنيني هنا في باري، كان هنا هو واسمو اللي يدير les vidéos تاع freestyle، يا الرب راه لي اسمه، اللي كيلعب في الالمان، لعب في nationale 2 في الالمان. وما وصلت حتى النتيجة معاه. ماشي ما قلت لهم والو، سقساني وراك تلعب، قلت لهم راني مسيني في صار السنة. يا خو العربي ما يعاوناش، قال لك ايه مليح زير روحك والسلام عليكم. يونس ما يعاونوش. يونس الوزاعي لعب شوف، parce que يونس الوزاعي وحمزة، parce que انا علاه حمزة بورقبه البرجي هو تا كان grand joueur حمزة الجزائر، هو اللي صاحبو يونس ومقليني، عطا كان خاصهم joueur هنا في باري، عطاو ال numéro تاعي، قالوا هذا اللي تحوم كيعرف يلعب، قالوا ديه يلعب معاك. عيط لي يونس، رحنا لعبنا منا هيا ما تسقساني، قال لي راك تلعب، قلت له مسيني في صرصره، وكان معنا مارسيليو مقلينيو. وما عاود عيط لحمزة يونس بوزاي، عاود عيط حمزة بورقبه، قال له بعث لي joueur الله يبارك، قال له يعرف يلعب، بصح ما يعاونوكش، مش حدير ما يعاونكش، هو يخاف يعاونك وتروح بعيد وتنساها، يخاف هي تاع البلاد. هو هكا جا باش، انا قلت لك جا باش يحطم صاحبه ولد بلادو، راك فاهمني. بوسيف نعرفو ما جاش باش يدير حاجة شابه هنا، ما عندوش اللي جاي من البلاد هذه هي جا باش، يعني قلت لك l'objectif تاعو يطيحهم كاع كيما طايح هو وخلاص. طموح تاعو يريبنا كاع، يريب كاع الناس. توحد ربي على شغل تصيب algérien خير من algérien، ما يحبش يعاون. يقول يا خو عندك opportunité باش تعاون وليد بلادك، ما يعاوناش، يعني يحب يشوف لا طايح وما تطلعش بك. C'est incroyable، incroyable. الحسد ماشي الغيرة. الله incroyable يا خو، شغل ما عند ربي فريق. انا واحد من الناس ما نقدرش نديرها يا خو، وليد بلادي ماذا بيا نعاونو، ماذا بيا نشوفو طالع، صافي un grand plaisir يا خو. ما فهمتش الناس كيفاش يخممو. انت تقول حبيبي انت زيد، وكان قلت شغل sport المطلوب لهنايا طريقهم سرحه يا boxeur، انت شغل بالون فاهمني، شغل كاع les joueurs اللي جا هنا في فرنسا. انا عندي صاحبي واسمه خالد، هذا arrière gauche ثاني، هذا كان espoir في مولوديه، ولعب مع l'équipe nationale U17 U18، l'équipe nationale U18. جا لهنا شاف club في nationale 3، club مليح عجبهم، كي جاو باش يقاردوه parce que على nationale تبوشي تروح تلعب، فاهم nationale. واش دار كي لحق باش يسينيو صابو ما عندوش كوارت، ما شدوش، دوكا سمح كاع فيها، قال لي football خلاص رافيق، دار formation وخدم في l'usine باش تشوف alors كان يعرف يلعب. انا مانيش حاب نلحق العفسة هذه تاع شغل نسمح فيها، شغل انا داخل راسي مانيش مامن باللي انا نولي خدام simple، عندي خدام شركة ولا في بيرو ولا ما، هذه مازال ما اكسبتيتهاش. بزاف اكسبتوها. تاكسبتي انت تنسى البالون كاع يتيك، ولا في فرنسا وفي البلاد يقول لك روح تلعب، تولي للبلاد. وشنو والله ما فهمتك. تولي للبلاد وكان يقولوا لك ارواح، وهنايا ما كان حتى مستقبل في البالون، خلاص تلقى خدمة شابه هنا وتريح، ولا تولي تلعب بالون في الجزائر. نولي نلعب ballon، la vérité نولي نلعب بالون. يا خو راك متوحش البلاد برك يا خو الله.